السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ النهارده معانا فيديو مختلف شويه عن اللي بتشوفوه على اليوتيوب طبيعه، لان احنا النهارده هنتكلم عن الماجيك تريكس. في بدايه احب اعرفكم بنفسي. انا اسمي حسام طيمه. تمام. مش هطول عليكم بحيث ان الفيديو ميبقاش طويل قوي ورخم وتزهقوا بسرعه، بس انا عايز انبه على حاجه سريعه جدا، وهي عن الماجيك تريكس فيلد. الماجيك تريكس فيلد هو مجال كبير جدا. تمام. انا مش بقى شايفه من وجهه نظري منقسم لحاجتين مهمين. اول حاجه الكاردستري، والكاردستري ديت انا شايفها ان دي الحاجه المميزه للساحر، او اللي بتميز الساحر عن ساحر غيره، او لاعب خفه عن اي لاعب خفه تاني. ليه؟ لان الكاردستري فيها اقسام كتيره. تمام. انت تقدر تختار منها الطريقه اللي تناسبك، طبعا كبدايه كطريقه عمل. وتاني حاجه انطباعك، اللي بتدل على انطباعك، لان حسب الانطباع بتختلف الكاردستري اللي انت بتختارها. زي مثلا لبسك، يعني لبسك انت ليك ستايل معين، او انت ليك ستايل معين، بتختاري اللبس ده عشان ده ستايلك. بيقدر مثلا زمايلك يقدروا يميزوكوا، او زميلك يقدر يميزك منه. مش هطول اكتر من كده، بس ايه هو الكارتستري عموما؟ الكارتستري هو عبارة عن طريقة منظمة لخلط الكاردز بتاعتك، بيبقى ليها اثر كبير على المتلقي اللي هو اللي انت بتعمل له الخدعة بتاعتك. نخش على القسم التاني، وهو التريكس. التريكس اللي هو الخدعة ذات نفسها اللي انت بتعملها. الكاردستري والتريكس دايما مع بعض لازم يكملوا بعض. يعني انت مثلا ما ينفعش تبقى قاعد تعمل كاردستري لواحد، يعني تيجي تجيب واحد تقول له انا هعمل لك حاجه وتقعد تعمل له كاردستري بس. او ما ينفعش تجيب واحد وينفع تعمل له تريكس بس، يعني تقول له انا هعمل لك تريكس بس. هو ينفع، بس الكاردستري بتدي ميزه او رياكشن اكبر للتريك. يعني مثلا لو التريك بتاعك هياخد من غير اي كاردستري هياخد مثلا 5 من 10، الكاردستري هتخليه 10 من 10. عشان ما اطولش عليكم اكتر من كده، انا بس حبيت اوضح ايه هما المجالين دولت، عشان لما نيجي نقول انا هعمل مثلا فيديو عن الكاردستري نبقى فاهمين احنا هنعمل ايه وليه. لما نقول هنعمل فيديو عن التريكس يبقى عارفين هنعمل ايه وليه. عشان ما اطولش اكتر من كده، هاتوا الكروت بتاعتكم ويلا بينا نشوف عن الكاردستري بتاعتنا النهارده هتكون ازاي. ورجعنا تاني بعد ما شفنا الكاردستري. تمام. دلوقتي هنبدأ نشرح ازاي نعملها. اولا هنبدأ بالكاردستري، اللي هي شفرة كاردز اللي هي دي. تمام. انا بشتغل بالايدين. تمام. الايد اليمين انا همسك بيها الكاردز وهعمل بيها اغلب الشغل، بس ايد الشمال اللي هي الريسيف هاند اللي هستلم بيها الكاردز لازم تبقى في بوزيشن معين. تمام. البوزيشن ده يبقى عامل ازاي؟ اولا الصباع الصغير هندخله لجوه كده. تمام. بالمنظر ده. كويس كده. هندخل الصباع الصغير ده جوه، والصابع التانية هتبقى بالمنظر ده كده. مش هفتحها قوي ولا هضيقها قوي. تمام. يعني هي في الحركة الطبيعية كده. ليه بعمل كده؟ بعمل كده عشان لما اجي احط الورق من ايدي اليمين، انزل الورق من ايدي اليمين على ايدي الشمال، الورق ما يقعش. بحيث لو خدوا بالكم، انا دلوقتي نزلت ورق، ايه اللي شايل الورق ان هو يقع؟ الصباع الصغير. تمام. يعني انا لو كنت عامل كده كان زمان هيزحف، بس انا عامل مدخل الصباع الصغير بحيث ان هو ايه، يسنده من تحت. تمام. يبقى ده البوزيشن اللي هيبقى ايدي الشمال فيه. كويس كده. ايدي اليمين، ودي الاهم. في الاول خالص انا بستعمل الصابع الابهام، الصابع الكبير والصباع الاوسط والصباع اللي جنبه. بحط صباع الابهام في الزاويه دي من تحت، في الكورنر ده. تمام. بالمنظر ده. وبحط الصبعين اللي هو الاوسط واللي جنبه في الزاويه من فوق، بالمنظر ده كده. تمام. يبقى انا ماسك الكاردز كلها بالصبعين دول بس، اللي هو بالثلاث صوابع، يعني اللي هو الكبير تحت في الزاوية من تحت، والصباعين اللي فوق في الزاوية اللي فوق، اللي هو الأوسط واللي جنبه. ببدأ أضغط على الورق بحيث إن أنا أعمل كيرف بسيط لجوه إيدي. تمام. لأن الأغلب بيخلي الكيرف لبره وبيستغرب ليه الحركة ما بتطلعش، أو الكارديستي ما بتعملش معاه صح. فأنا بخلي الكيرف جوه إيدي. تمام. الكيرف نفسه داخل جوه إيدي. وبعد كده كل حاجة بتتعمل لوحدها يعني. ببدأ زي ما قلت الصباعين الاتنين هنا، والكبير تحت.
الورق كله بينزل من تحت صابع الكبير. تمام، يعني انا ما بنزلش ورق من فوق، الورق ما بينزلش من هنا خالص، الورق دايما بينزل من تحت صبعك الكبير. تمام، ببدأ انزله ورقة ورقة بالمنظر ده كده. تمام، في الاول طبعا هينزل معاك مثلا جروب جروب كده بالمنظر ده. في الاول ممكن ورق يقع منك في كل حتة عشان ايدك مثلا الشمال مش معمولة بالمنظر ده كده، بس طول ما انت ايدك في ايدك الشمال في البوزيشن ده، بحيث انك تسند الكاردز بالصباع الصغير، وايدك اليمين الصباع الكبير ماسك الزاوية من تحت، والزاوية التانية من فوق بالصباعين دول الأوسط واللي جنبه. هتظبط معاك الكاردستري، هتظبط معاك مرة على مرة. في الأول لو نزلت جروبات جروبات مفيش مشكلة، هو بس عشان التدريب. بعد كده هتلاقيها معاك بالمنظر ده. أول ما تبتدي التدريب طبعا ما تبتديش بمسافة كبيرة زي كده، ما ينفعش، لأ، الورق هتلاقيه بيروح منك في كل حتة. لازم تبدأ بمسافات صغيرة، مثلا مسافة كده بالظبط، مثلا بعد كده تلاقي نفسك لوحدك بتكبر المسافة، بعد كده مسافة تكبر معاك لحد ما خلاص يعني تقدر توصل أقصى مسافة ممكن توصلها. تمام كده، نبدأ بالكارد 3 التانية. الحركة التانية اللي معانا في الأول، أنا الحركة دي هستعمل فيها إيدي اليمين، ولو فاكر البوزيشن بتاع إيدي الشمال اللي أنا كنت بعمل فيه كده، تمام، خليه معانا لأننا هنحتاجه. إيدي اليمين بمسك الكروت إزاي؟ التلات صوابع دولت أنا بحطهم على الكروت من فوق، من هنا، تمام، بس ما بخليهمش يخشوا على الكروت من تحت، يعني ما بخليش فيه مسافة كبيرة بين الكروت وبين صبعي من تحت، يعني ما بخليش ايدي عاملة كده، ما بلمسهمش، لا، يا دوبك على صوابعي من فوق. تمام، بالمنظر ده كده. ليه؟ هنفهم دلوقتي. الصبع الكبير بحطه على الكروت من تحت بالمنظر ده، تمام، والصبع الاخير انا بحطه على الكروت من فوق بحيث ان هو يعمل لي الكيرف البسيط ده. تمام كده، يبقى الثلاث صوابع دولت فوق في التوب بتاع الكاردس، والصابع الكبير في الكروت من تحت في نص المسافة تقريبا، والصابع الأخير بضغط بيه بحيث إن هو يديني الكيرف ده. تمام، ايديا الشمال زي ما قلت لكم البوزيشن ده اللي احنا كنا عاملينه من شوية في الكاردستري الأولى أو الحركة الأولى هنحافظ عليه، بس بدل ما احنا كنا عاملينه بزاوية بحيث إن هو يستلم الكروت بالطريقة دي، لا، احنا هنخليه على مستوى أفقي لأن أنا ايديا هتبقى راسي. تمام، حلو، يبقى زي ما قلنا تلات صوابع يا دوبك لامسين الكروت من فوق، والصبع الكبير تحت، وده بيديني الكيرف بتاعي. ببدأ أنزل الكروت واحدة واحدة من صبع الكبير بالمنظر ده، يعني الكروت بتنزل من تحت صبع الكبير، مش من تحت الثلاث صوابع. يبقى صبع الكبير الكروت بتنزل من تحتيه بالمنظر ده كده. تمام، حلو، يبقى الثلاث صوابع زي ما قلنا فوق، الصبع ده هيديني الكيرف البسيط بتاعي، وهبدأ أنزل ورق ايديا في البوزيشن ده، وهبدأ أنزل ورق بالمنظر ده، ورقة ورقة كده اهو. تمام، زي ما قلنا ليه انا هعمل صبعي كده بحيث ان الورق ما يقعش. ممكن في الاول هتنزل معاك جروبات جروبات، تمام، مفيش مشكله خالص زي الاول، بس هي بالتدريب تلاقيها معاك نازله بالمنظر ده كده، بالمنظر ده. زي ما قلنا طبعا في الاول خليها على مسافات قريبه، وبعد كده مره على مره انت هتلاقي نفسك تفتح ايدك والمسافه بتاعتك بتكبر. تمام، خش على الكارتيسي التالتة، الحركه التالتة والاخيره. دلوقتي انت لو طلبت من اي حد يعمل لك، تقول له لخبط الورق، مثلا انت بتعمل له التريك وقلت له خد لخبط الورق بحيث انك ما تتاكد ان انا مش عارف له اي ترتيب، فهتلاقيه ماسك الورق وعمال بيعمل لك كده. الحركه بتاعتنا المعتاده يعني، بس بما انك ماجيشن طبعا في كاردستري تانية هنعرفها في الفيديوهات الجايه ان شاء الله افضل من دي، بس انت دلوقتي عايز تلخبط الورق بطريقه مختلفه شويه عن اي حد. تمام، اللي هي بالطريقه دي بس. تمام كده، حلو، نبدا نعملها ازاي. البوزيشن اللي احنا كنا عاملينه في الحركه التانية تمام من شويه، اللي هو بتاع ايدي اليمين تلات صوابع فوق والصابع الكبير تحت، وده بيديني الكيرف بتاعي، هو نفس البوزيشن بس في اختلاف واحد. انا التلات صوابع دول كنت يا دوبك بخليهم لامسين الكروت من هنا، تمام، لا، المره دي انا هخليهم يمسكوا الكروت، يعني بصوا انا ماسك الكروت بيهم بس يا دوبك هما اللي ماسكين الكروت. ليه؟ هنعرف دلوقتي. يبقى التلات صوابع بتوعي هنا، تمام، التلات صوابع بتوعي هنا، والصابع دوت هيديني الكيرف بتاعي، والورق هينزل من تحت الصابع الكبير.
ايدي الشمال هتعمل ايه؟ ايدي الشمال دلوقتي انا ماسك الكروت بالمنظر ده، انا عايز نفس المنظر يبقى في ايدي اليمين وايدي الشمال يبقى نفس المنظر. هنبدأ نعمل كده ازاي؟ انا خلاص مثبت الكروت بالثلاث صوابع دولت، مثبت الكروت بيهم، حلو. هبدأ انزل الورق على اول عقلة في ايدي الشمال بالمنظر ده كده، تمام. مش بنزله في نص ايدي، مش بنزله في ربع ايدي، لا، بخليه في الاول، بيبقى افضل واسهل. بنزل ورق بالمنظر ده على ايدي، تمام. وانا قلت لكم هنعرف ليه احنا ماسكين الكروت. ماسكين الكروت عشان نعمل كده، شايفين الزاويه دي اللي هي الزاويه اللي هنا دي، احنا عايزينها عشان نمسكه بايدينا، تمام. يبقى بنثبت الكروت بايدينا من فوق عشان لما نيجي ننزلها على ايدنا الشمال نقدر نعمل كده، تمام. وصلنا للمرحله دي خلاص. الصابع الكبير من ايدينا الشمال هيستلم الورق من ايدينا اليمين بالمنظر ده كده، بقى معايا الايدين نفس الشكل ونفس المسكه. كويس. تاني، يبقى هنزل الورق على بدايات ايدي، هرفع الورق بالمنظر ده وهاخده، يبقى معايا المنظر ده كده. يعتبر انا خلصت الكارتسي او الحركه نفسها. بقى الجزء الاسهل دلوقتي، زي ما انا قلت لكم، انا مثبت الورق بالثلاث صوابع دولت، سواء هنا او هنا، تمام. سواء هنا او هنا انا مثبت الورق بالثلاث صوابع دول لان ده مهم جدا. كويس كده، كويس. هبدا انزل الكروت ورقه ورقه من تحت صابع الكبير، وايديا مثبتاهم، عشان كده قلت ثلاث صوابع دولت، ثلاث صوابع دولت يبقوا ماسكين الكروت. هبدأ أنزل ورق من إيدي اليمين مع ورق من إيدي الشمال، وهكذا لغاية ما الورق يخلص مع بعض، تمام تمام. الصابعين الكبار دول خلاص بقوا فري حاليا، يعني أنا أقدر أحركهم وأنا ماسك الكروت كلها بالثلاث صوابع اللي هنا والثلاث صوابع اللي هنا. هعمل إيه دلوقتي؟ الصابعين دولت أنا هثبت بيهم الكروت من فوق، تمام كده، تمام، واضح كويس. أنا هثبت بيهم الكروت من فوق بالمنظر ده، وهعمل سكويز أو ضغط بسيط وأنا برضو لسه مثبت بايديا اليمين. يعني انا ايديا اهي، ايديا اليمين والشمال اهي مفرودين، لا انا هضغط كده ولسه مثبت من فوق، لان لو مش مثبت من فوق الورق هيعمل كده فهيطلع، احنا مش عايزين كده، تمام. يبقى انا ضاغط بايدي اهو، وهعمل سكويز للكيرف لجوه، يعني مش هعملها لبره كده لا انا هعملها لجوه كده، تمام تمام. نرجع للبوزيشن اللي احنا كنا فيه. كويس، عرفنا ليه ما نضغطهاش لبره، لان الورق هيطلع، احنا هنضغط لجوه. حلو، خلاص احنا وصلنا للبوزيشن ده، تمام. انا ماسك من فوق وعامل سكويز بايدي. خلاص انا كده يعتبر خلصت. كل اللي عليا ان انا اسيب ايديا من تحت واحده واحده، والورق بتاعي هينزل بالمنظر ده. يبقى تاني بسرعه، همسك الورق بايديا اليمين بالمنظر ده، انزل ايدي الشمال امسكه بنفس الطريقه، ابدا انزلهم ورقه ورقه. بعد كده هات الصابع الكبير فوق بحيث انه يثبت الورق لما اضغط عليه، وهبدا اضغط واحده واحده، اسيب ايدي من تحت، الورق هينزل كده بالمنظر ده، تمام. مرة تانية بسرعة. وكده التريك او الموف دي او الكاردستري دي خلصت. طيب كده يا جماعة نكون ان شاء الله وصلنا لاخر الفيديو. يا رب الكاردستري تكون عجبتكم وتكون سهلة. لو في اي مشكلة معاكم اكتبوا لي في الكومنتس تحت وانا هشوف ان شاء الله ارد عليكم. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل سبسكرايب وتشغل زر الجرس ده اللي هو جنب السبسكرايب، بحيث ان النافيجيشن بتاعت القناة تجيلك. ان شاء الله نشوفكم في فيديو تاني اجمل واسهل. ولو حابين نبدأ بالتريكس منكملش كاردستري دلوقتي مفيش مشكلة، ونشوفكم في خدعة تانية ان شاء الله.